صاير؟ كيف صار هيك؟ لازم اعمل اجتماع طارئ هسه، مو معقول اللي صار. يا الله. ليش جمعتينا هون يا سيران؟ في اشي مهم لازم تعرفوه. شو هو؟ أعوذ بالفلق. المهم، البوابة بين عالم البشر وعالم الساحرات، في أحد من السحرة عمل تعويذة وفتحها. شو؟ يا الله، شو فيها؟ شو فيك اليوم؟ انت بتعرفوا هذا شويدل؟ انتوا كيف من الإدارة تبعت المدينة؟ هذا يدل إن لا، مش يدل. تعرفوا شو راح يصير لو نعم، لو الناس هيدخلوا أوه. لا لا لا، يا الله يا الله الغباء. البوابة لو اتفتحت وما تسكرت في أقرب وقت في خلال 24 ساعة، التعاويذ راح تظل، راح تنتهي، وقوتنا راح تختفي. شو؟ ونكون بشر عاديين. يا الله. حرفيا. أكتر حاجة بكرهها هي حرفيا لو ما بدأنا من هسه راح تبدأ okay يلا قوتنا. راح تبدأ قوتنا تنفى بالتدريج. سالي، ليش دايرة عند الباب؟ احنا في الباب. شو أنا؟ المهم يلا هسه بسرعة لازم نروح ونشوف مكان البوابة عشان نحاول نسكرها بسرعة معي. okay يلا. شكشوكة. شكشوكة تتاكل. جاتو موسو جاتو. باكو حليب. شينجا بينجا شاورما. اقفلي يا بوابة. هيا اقفلي. يا الله، ما عاد فيني، البوابة كتير صعب تتسكر. لك مين الجحش اللي فتحها؟ مين اللي اختل بسبب غبائه اختلت موازين الكون والأرض؟ يا الله، لازم نشحن قوتنا، ما رح نقدر هيك. لازم نرجع هسه للبيت وندور في كتب السحر. ولازم اكل كسكس لحتى ترجع طاقتي. لازم اكل يا ربي، جيعانة. يلا بس خلينا، ما في اي شيء. دورت في كل الكتب ما في اي شيء. شو رح نعمل يا الله؟ لقيته لقيته. تعالي بسرعة، تعالوا، تعالي يلا يلا، هاتي هاتي بسرعة، هاتي. تعالوا خلينا ندور. لقيتها. لا شو هيدا؟ شو؟ تعويذة القفل. تحتاج انه نحضر طقوس كتير صعبة. لازم في الطقوس نضحي، نحط تعرفوا، خليني افهمكم. لازم نعمل دايرة سحر وكتير اشي معقدين، بس في اشياء لازم نجيبها عشان نعمل الدايرة. شو هي؟ زهرة عين التمساح في أعماق البحر لازم نجيبها، وكمان ونبات البيبروس في أعلى قمة الجبل الأخطر في العالم، وكمان آخر نبتة، ونبتة نبتة كتير خطيرة، نبتة سنان باشا موجودة في البيت اللي في وسط جزيرة في المحيط الهادي. وهسه لازم نبدأ مغامرتنا، وراح نبدأ ب ساندي سيران. شو؟ هزوا الكتاب معكم لأنكم كتير ضحكتوا ونسيتوا الأشياء. أيوة أيوة أنا عارفة. كمان الأول إشي راح نبدأ بزهرة عين التمساح اللي في أعماق البحر. يلا بينا. هسه وصلنا لمكان زهرة عين عين التمساح. يلا هسه سالي راح تفضل برا. يلا تعالي. قل أعوذ برب الفلق. مين أنت؟ أعوذ من الخبث والخبائث. اللهم إن كان سحرا فأبطله. قل بسم الله الرحمن الرحيم. مين أنت؟ أنا حارس نبتة التمساح. ما شاء الله الحارس هو عارف اسمها. اسمها نبتة عين التمساح. نبتة عين التمساح، مين انتي؟ أنا الساحرة المديرة في هذه المدينة الساحرة. آسف آسف آسف. احنا الاثنين. أيوة، وهذه نائبتي الذراع اليسرى أو اليمنى، اللي أنت عاوزه يا أخوي. المهم إحنا جينا عاوزين ناخذ نبتة التنين. لا طبعا. okay. حتى لو كنت أنت اللي بتحكمي المدينة دي أنا مش هديها لك. وليه يا أخوي؟ إن شاء الله كنتش عدوتك ولا عدوتك. لو عايزة تاخديها لازم تجاوبي على الأسئلة دي. شو؟ امشي يا أخوي. المغرب العربي كم دولة فيه؟ المغرب العربي كم دولة فيه؟ اصبر اصبر، wait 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 a minute. أها سهلة. ايه هي بقى؟ 10. لا ما شاء الله ما شاء الله، الذكاء يلقلق تلقليقا لم يتلقلقه المتلقلقون من قبل. طيب ايه الدول دي؟ مصر، تونس، الجزائر، السعودية، أمريكا، السودان، روسيا، سويسرا، إيطاليانو، بلغي، فرنسا. خلاص صح ولا ايه؟ انا ذكية على فكرة في الجغرافيا. ايوه ما انا عارف. طيب 5، التمرين الثاني، 5 في 9 يساوي كام؟ 72. مش قلت لك انا شاطرة في 88. شوف 72. لا 72، انا مش قلت لكم انا شاطرة جوي في الفرنساوي. 88. شو هيدا؟ لا 72. 1. ايش 1؟ 72 ولا شو؟ 88. 72. 88. 72. 88. 72. خلاص خذوا الزهرة، خذوا الزهرة وانقلعوا. هسه جبنا زهرة عين التنين، وهسه لازم نطلع أخطر جبل في مدينة الساحرات واللي هو جبل إجريست. المهم عشان نجيب نبتة بيبروس. يلا يلا مشينا، يلا بسرعة، يلا يلا. يا الله تعبت. خير إن شاء الله. ليه جايين؟ بدنا ناخذ النبتة. أوه، وتبين تاخدين هذه يعني؟ yes. طبعا لازم تجاوبي على أسئلة. okay يلا راح أبدأ. مين اللي اخترع عالم السحرة والساحرات؟ أكيد ساكسيكي مينيتو. يا ذكية. طيب بس انتي كمان. 5 قسمة 3 كم؟ 40. oh my God، حرفيا انتو خطيرين في اللغة الفرنسية، بتعرفوا تعملوا أي إشي ما شاء الله، تستحقوها وبجدارة. خذوها يا حبايب قلبي. شكرا. okay أخيرا جبنا النبتتين، فاضل بس نبتة اللي هي في جزيرة في وسط البحر في بيت مهجور. يلا طبعا يلا. مين اللي راح تفضل؟ مين راح تفضل؟ مين راح تفضل هون؟ أنا. okay. okay okay يلا يلا خلينا. okay ساندي. يلا. غريبة، المفروض انه البيت يكون مهجور بس هذا بيت كتير حلو. صح. لا لا، بدل اختلال التوازن، اختلال الكون بدأ. يا الله، القوة القوة عم تنسحب، طاقتي عم تنخفض. يلا بسرعة خلينا ندخل. يلا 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 بسرعة بسرعة بسرعة. شو هيدا؟ شو؟ مرحبا. مرحبا. احنا جايين نبي ناخذ نبتة سنان باشا. إذا بدكم نبتة سنان باشا انتو هتدوروا عليها. كيف يعني؟ كنت متأكدة انها راح تعمل هيك. دايما اصعب اخر اشي بيكون اصعب اشي. يلا هسه خلينا ندور على النبتة، ولو لقيتيها صرخيني وقولي لقيتها. يلا يلا. انا راح ادور فوق وانتي تحت. okay okay. احنا ساحرات المفروض ما نخاف، شو هذا العبط؟ صح. دوري فوق. لقيتي اشي؟ لا. لقيت، لقيتيها؟ yes. الحمد لله الحمد لله. بسرعة خلينا نروح. يلا يلا يلا. يلا اخيرا جمعناهم، جمعنا زهرة عين التمساح، وجمعنا نبتة بيبروس، وجمعنا نبتة سنين باشا. يلا نروح نعمل طقوسنا. نحن نعمل حفل. هلا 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 هلا. لازم لازم نغلق البوابة بسرعة. يلا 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 يلا. إلى باتشيكي شكشوكة المكرونة ناكلها بالطشيمة. الله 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 الله. شكشوكة شينجا بينجا شاورما. تعبنا كتير اليوم، يلا خلينا ننام شوي. تصبحوا على خير guys. ما تنسوا like اشتراك في القناة، ولا راح اجيكم من شباك غرفتكم اطلع لكم. عين التمساح في زهرة عين التمساح. كمان في نبات البيبروس. آخر نبتة، نبتة سنين الباشا.